سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. نقدم التعازي لاخواتنا في بجاية وجيجل وبويره اللي ماتوا، ربي يرحمهم، ربي يفرج عليهم ان شاء الله. كيما نعرفوا راهي السخانه، جبت لكم هذه التشكشوكه سهلة نحطوها في الكيكوطه فم طيب. كيما شفتوا قطعت البطاطا des petits carreaux، الثوم، عندي فلفله، كلش مقطع عشوائي، عندي طوماطيش رابيتها، ندير الملح والفلفل، عندي مغرف صغيرة تاع طوماطيش تاع الباطا، ونقلي كلش، ندير الزيت ونقلي كلش فوق النار، خليه تقلى مليح. هذه التشكتشوكه باش تجي بنينه على نار قليله. نقلي مليح ونمرق. انا نمرق بالماء دافي قسم ما تتقطع الخضرة تاعي، ما تكثروش الماء. كما راكم تشوفوا وهنا كي la sauce تاعي كتولي ثقيلة شوية، نكسر حبيبات بيض نضربهم ونديرهم من الفوق. البيض يبقى على حساب الكمية تاع التشكتشوكه. هذه التشكتشوكه سهلة وبالخف الطيب، ما توقفي معاها، ما تنحرقي في الكوزينة، والاهم كاع تجي بنينه. هذه هي الشكل تاعها كي طابت. واللي تتلفلها ديرها للفطور ولا عشاء. عطيتها لكم كفكرة. سلام، الفيديو القادم ان شاء الله.